اللي بيني وبينك. يقولوا أن مرحلة الخطوبة صعيبة شوية. اليوم رايحين نشوفوا دلال كيفاش رايحة تسلكها مع حفيظة. آه يا رضوان لو كانت في قلاك. السلام عليكم. رضوان. Ça va bien لاباس. راك ça va لاباس؟ حفيظة bien لاباس. وانت يا الله ça va؟ très bien الله يهنيك. الحمد لله. الله يعيشك. غيبة. ايه الله لا يغيبك انا جينا. شكون هذه؟ هذه خطيبتي. عرفت لك حسب اللي شفتك دخلت حسبت لك شوي. الله يبارك. وين نعرفوا؟ وين نبداو؟ مرحبا بكم. الله يسلمك الله ينورك. تحياتنا مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من حصة شارك واربح. كما عودناكم في كل مرة نستقبلوا un couple اللي يكونوا متزوجين ولا مازال ماشي متزوجين، اللي راح نحكيو معاهم على العشرة اللي تكون قبل الزواج وبعد الزواج، اذا تزيد ولا تنقص. اليوم راهو معنا السي رضوان والخطيبه ديالو دلال. مرحبا بكم. يسلمك. كما قلنا لكم مشاهدينا الكرام راح نفهموكم ونفهموا ال couple اللي راهو حاضر معنا، راح يشاركوا معنا في لعبه، وهذه اللعبة راح نطرحوا عليهم اسئلة، 4 اسئلة، ونشوفوا اذا متوافقين في الاجوبة تاعها راح يربحوا معنا des cadeaux. نروح نشوفوا معاهم ال couple ومن بعد ça va رضوان، واش رايك؟ والله غير لاباس في حفيظة bien لاباس الله يهنيك. والله غير bien الحمد لله. خدمة ça va مع الحمد لله والله غير très bien. الحمد لله. سمحوا لي برك parce que نعرفوه. واش داير في وقت خطبت؟ وقتاش خطبت؟ عندنا 15. ما عندكش بزاف. لا لا. لا بصح ما عنديش بزاف اللي هضرت معاك ما قلتليش. ça fait longtemps انا نعرفها ومن بعد خطبتها. D'accord. تو نعرفك نتايا. Ça va حفيظة bien. الحمد لله. الله يسلمك. والان راح نرجعوا رضوان يسمحنا ويفرج باش قوانين اللعبة تقول هكذا. Bien sûr. فرج نكمل مع المدام. تفضل. صح. Bon تهلاو فيه ندير لك شحال. OK. مدام شحال عندكم اللي راكم مخطوبين؟ انا عندي 3 سنين وأنا نعرف. 3 سنين؟ نعم. راح نطرح لك الاسئلة. نعم. واش يحب ياكل رضوان؟ شنو الماكلة اللي يحب ياكلها؟ زعما في الدار. لا في الدار برا؟ لا لا كاين اللي كنخرجوا زعما هكذا ولا في الدار. واش الحاجة اللي تعرف فيها عليه اللي يحب ياكلها؟ في الدار. ايه معليش، في الدار ولا برا؟ نقول لك في الدار ولا برا؟ في الدار وبرا. يحب هكا les plats شاورما هكا فايز، وفي الدار يحب الدجاج. رحم باباكم قولوا لي دوكا. في الدار وبرا شاورما، ما فهمتش انايا. C'est bon. لا بصح كيفاش انا نقول لها واش ياكل هي تقول لي في الدار ولا برا؟ Coupez دقيقة. ما اختي. لا c'est bon. انا نقول لك واش ياكل. C'est bon اختي. كيف c'est bon هدايا؟ C'est bon خلاص. لا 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 راح نكملوا فتنا بدينا. معليش c'est bon خلاص. خلاص. في الدار برا يبقى الدجاج على la réponse كملينا. وين يحب يفواياجي؟ وين يحب حار هكا برا جيجل. سيدي فرج. راكي sûr بلي يحب البحر ايه ما تعرفيش مليح. يحب الجبال، يحب الغابات، يحب non. معليش. واش من la couleur اللي يحبها؟ راكي sûr بلي تعرفيه مليح. Bien sûr. سمحي لي. نخرج قلنا نخرج. 3 سنين معاه. معليش راني c'est bon coupez دقيقة. معليش دقيقة معليش برك. شوفي انا اللي حبيتكم تربحوا. اختي انا اللي حبيتكم انا c'est madame ما تنحيش الميكرو معليش. لا لا ما تنحيش الميكرو مدام، ماشي انت.